كامل كنديروه في هادشي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما توحشتوني راه توحشتكم، كانوا شي ظروف، دابا الامور تيسرات الحمد لله، كلشي بخير ورجعنا. كاين غير الفيديوهات والفرجه. اليوم ان شاء الله واحد الصديق من شحال هادي بغيت نجي عنده، كما كتشوفوا انا حدا المسجد ديال الحي الحساني، واليوم غنمشي نبارطاجي معكم هذا الصديق. راه عنده واحد الاكلات اللي زوينين وود الشعب والساحه كتبارطاجا. اليوم راه ما كاينش بوحدي، معايا خويا سفيان. خويا نبيل. انا سفيان الله يحفظك خويا بخير. نبيل. اول مرة غتبان معايا، اول مرة مع الرجوع ديال الميدان مع سفيان بان معانا. اليوم الاخوة راه غنبانوا مع خويا نبيل. مرحبا خويا سفيان. غيجي يصور واحد الفيديو صراحة زوين، وكنتمناو ليه مسيره موفقة. الله يحفظك على خويا بركة سفيان، الله وشكرا خويا. انت كذلك، فهمتي. راه خويا صراحة نبيل. سفيان انت هو راهو الشعب، وصراحة راه كتكون حدايا ودريويش اللي يسال عليه ويسال عليه ويسال على جميع امه محمد. واليوم ان شاء الله كنت مريح ويطيع عليا فكرة علاش غنمشي نصور ما يمشيش معايا سفيان، وخرجت شوف. انا وياه ان شاء الله. نبيل هنا خوش عارفين اللي كاين، كون نيه صافية وبنادم خاصو والخير. يتعاون تعاون ديزا حيت كلشي فيت. كلشي فيت. واليوم ان شاء الله نمشيو نشوفوا هذه الاكلة اللي غناكلوا ان شاء الله. على بركة وانا عارف عزيز عليك هادشي علاش عرضت عليك وغادي تشوفوا، على بركة حيت انت واحد النهار قلت لي في واحد الفيديو عجبك هذاك الشيء كتصورته في الرباط، هو كاين في كازا حدانا. يلا واليوم نشوف. غنبارطاجيو مع الناس. واللي وصلتي لهنا دير واحد ال commentaire واحد subscribe. الاجواء باش كتدخل الاحياء الشعبية. دابا حنايا في درب النجمة، جينا عند بوزروكمان، الصراحة هو المحل ديالو راه قربت ليه، ودابا ان شاء الله غندخلوا عنده وغنبارطاجيو معكم اي حاجة كتختص بهذا المحل. ها انت خويا، هذه الطونه، هذه السيبيا، هذا الفرخ، وهذا الكرامة ها هو، وداك الشيء خويا frère ما كاينش congelé. هادشي كامل كنديروه في هادشي. الكروفيت كنزيدوه الاخر حيت ما كيبغيش يطيب بزاف. ها انت خويا بوزروك كي داير، ليمون حي، كركاع الغابة اللهم بارك، اللي غيتكال دابا. انت اكواريوم في خبزات. اللهم بارك. يا خويا الدور كازا كاملة ما تلقاش خبيزه عامرة بحالكم، ما فيهاش البيض. هذاك الشيء باين تبارك الله، السلعة راه باينة، خويا وكنخدموا بحال frais ما كاينش congelé، كلشي قدامنا. مرحبا بك خويا. شوف اليوم تهلا فينا، غتصايب لينا شي جوجات ان شاء الله. مرحبا بك خويا، يكونوا مزيانين. خويا commande ديالك مرحبا. غادي ندير 6 كيلو. اييه الاخرى اللي غادي ندير فيها هي هادي. وحده. وحده. انا خويا الشعب يجي على غفلة يدير client هيدا. هذاك الشيء راه باين كما في الواقع كما الفيديو. المواقع. هذاك الشيء باين في الفيديو. كاينه مصداقية خويا كما. شوف خويا كنا ما كانش مصداقية ما غنعيطش لك ونقول لك نجي عندك. مرحبا راه بك كلشي خويا. على المصداقية، راه بنادم الله باين من يكرمك. وجهه. مرحبا بك خويا. دابا خويا عندك 4، عندك واحد 3 ديال السيدة اللي كاينه في سيتي كلوب، وكاينين واحد ديال السيدة في ولفه. مرحبا بك. جينا عنده لقينا عامر وكنا غنصبروا غنتسناو. مرحبا بك عشيرة، شوية ديال الصبر بغينا ضروري. ندوقوها، حنا نصبروا عليها. قول لنا ديك الخبيزه شنو كيكون فيها؟ خويا دي فيها 8 انواع ديال ال fruits de mer، فيها خويا الطون العنيده، فيها الفرخ، فيها الكرامار، فيها السيبي، فيها بوزروك، فيها الكروفيت، فيها crevette grise. شكون اخويا دابا النوبة من دابا؟ هذاك السيد على برا. لا صيفط كلشي. الاولى. دخل تلقاهم بالسميات، ال client الاول وال client الثاني. السبق ال client الاول عنده 3، هو الاول اللي كاين في سميتو تمشي للولفه. طابل اخويا. مرحبا بك اخويا. غنشد بيديك بجوج خويا، الحوت كينقز من الخبيزه. تينقز. مرحبا بك. باقي حي. باقي كيتركل. علي. هاك الاخرى اخويا حتى هي. المهم خويا راه ما كنديروش البيض اخويا باش تعرف. هاك اخويا. اختي مرحبا بك. شي وحده royale؟ برا هما عندهم royal. شوف خويا بدك الصحة وراحه، مرحبا بك. انا نخب واخا. شحال نصاوب وحده ما فيهاش ال thon؟ وحده هاد السيدة هي جوج. راه حسن ça marche هما à table خويا، غتاكلهم à table ياك؟ السيد à table الثاني ديال خويا ديال الحار حار لا. من دابا راه جينا لقينا عامر خدام، الله يسهل عليه، غنصبروا كيبغي يصيب لينا خبيزات ديالنا ونبارطاجيو معكم ان شاء الله. غتاكل غير انا خويا قدام هذا. لا. ها يا خويا، ها انت اختي، راه اللي ما فيهاش بوزلوك هي اللي درت لك فيها غتحمر من الداخل. عندك الحوت كينقص شي، واش نقصت الكروفيط راه مشاش. ها الخبيزه ديالنا، شوفوا تبارك الله، اللهم بارك. دابا غندوقوا اول حاجة هي بسم الله. هيك على الخبز. لا لا اخويا، قلت لي ريكت على الخبز هادي. واحد المذاق فيها خويا ستين راه ما يمكنش، والله ما يمكن. ها انت تذوق وترد عليه. صراحة هاد الخبيزة فيها ما 8 الأنواع ولا 7 الأنواع ديال الحوت، والصراحة أي حاجة في هاد الخبزة هادي نقية كما شفتوا في الفيترينا. وأنا أهم حاجة عجبتني فيها هي النقاوة والتعامل ديال السيد اللي كيقدم هاد الشيء هذا، كيفاش محبوب. والصراحة أنا طلع ليا في تيك توك وجيت ناكل عنده ولقيته كما سميتو في الفيديوهات في الواقع. والصراحة الخبيزة راه معتبرة وداك الشيء نقي، اللهم بارك. ديما البنة ديال الخبزة ما عمرك تلقاها، تلقاها هم حسن كتجمع ديك الدغميرة كاملة، كتجمع الوسط هذاك الزيت كتجمع الوسط، وعنده واحد la sauce سحرية صراحة مصايبة هو على المحل ديالو، هذاك الشيء زوين. شنو فيها نبيل؟ ترى فيها شي 8 الأنواع على ما 7 ديال. ولكن هذه كلشي اللي هذه اللي طاحت. بسم الله. كتكون فيها البنة هذيك. بسم الله. غادي نزيد واحد العدة اخرى باش نوصل لها لتحت. باش تاكد. باش نتاكد. الاولى ما كتعطيش. الاولى راه كتاخذ داك الشيء الفوقاني اللي زوين وكنشوفوا لتحت واش كاين شي حاجة ولا. البنه كاينه الوسط. هذيك اخو عده مليحة هذه غتعطيك هذه. المذاق اللي تسبنت هو بوزروك، كاين كالامار، كروفيت. كروفيت. باش تعرف كالامار طيب انت ماشي ديك كتقولوا نتوما بوطه ولا المهم sépia ولا كالامار، جوج ماركات، sépia ولا كالامار. فهمت؟ وكاينه شي الطونه. خويا. كاينه شي الطونه. sépia وكالامار. والطونه كاينه شي الطونه. اللهم بارك. voilà. والفرخ فيها الطونه والفرخ. والفرخ. سفيان تا هو راه داق، راه قال لك عجباتو. يعني حنا ماشي كنجيو وكنمشيو عند شي واحد، خاصنا نشوفوا العين ديالنا اللي عجباتها شي حاجة كنجيو نجربوها، ولكن خاصنا نتاكدوا في نفس الوقت، خاصنا نتاكدوا من المذاق واش هو داك اللي كيبان والناس كيشكروا ديك الحاجة. ولكن الصراحة انا عجبتني، ولكن اهم حاجة في هادشي هو النقد. خاصك تدخل مع الخبيزه دابا. بسم الله. واحد الخبيزه كان خاصها شي حاجة ندوزوها بها. المناضه ما عندناش مع المناضه. لا مناضه شنو نبقى نشربها؟ مشروبات غازية الدراري مضرة. باقي. هذا عنده كبيرية، عنده شي لمسه سحريه كدير انا. راه دار واحد الخلطة السحريه ديالو، غنسولو حتى العطريه دي ماشي عادية خويا نبي. كل محل كتسالف واحد الحاجة اللي ديالو مجيبه هو عنده ديالو. خبز سبحان الله كيعمر فيها كروفيت كينقز منها بحال تقول حي. واهم حاجة عجبتني تما قال سفيان هو البوزروك. البوزروك نقي. البوزروك اللي ما كتنقي كيبدا كيتغزز لك السنان. انا الصراحة الحمد لله ما عمرني مشيت عند شي واحد وكليت عنده بوزروك ولقيت هذاك التغزريز. الناس كاملين اللي مشيت عندهم بوزروك زوين ومنقينو وغاسلينو. راه حيت دابا واحد كيجيب لك واحد، علاش خاصك تهتم بالمحل ديالك وتهتم بداك الشيء اللي كيكون فيه؟ نبقاو projet ديال الماكلة. الماكلة المهم اخص حاجة هي الماكلة. الماكلة صعيبة، راه كتعطي الناس غتدخل واحد الحاجة للمعدة ديالها. يقدر اخويا سفيان بلاتي بحال واحد ال plan كان وقع ليا انا، كنت كليت عند واحد السيد لا يسمح لي، فهمتي، كنت كليت عنده وضرتني كلشي. هذاك ما فهمتي صادقش. plan؟ ورجعت عنده عاوتاني وكليت، كنت صحاب انا كنت مريض ولا شي حاجة، لقيت نفس ال plan. ما بقيتش كنمشي عنده. عرفتي المشكل منه؟ لا عرفت المشكل منه، ودابا راه سد، هو ما بقاش خدام كاع، سد المحل. شوفوا الاخوان هذا راك اللي عنده، وفي الاول دار واحد الضجة وبدا خدام وكذا، ودابا راه سد المحل. سد علاش؟ المحل مكمل. حيت المصداقية. وما صفاش صفاش. وكما كيقول لك واحد المثال، صفت شرب. صفي تشرب. يكونوا المحلات مساتفه كتجبر واحد عامر وضرب الدغيمه ولد عمك. رضا الوالدين راه هو كلشي. ما محمد عجبتكش الماكلة قول ما عجبتنيش، ما عادي، عجبتني. حيت ما فيها والو، فهمت؟ عجبتك الماكلة غتقول عجبتني. voilà. علاش؟ راه حيت انا اللي كذبت عليك انت ولا كذبت على واحد اخر غيجي غياكل عند هذا وما غتعجبوش، غنتسمى انا فهمتي بحال هكا كذاب في هاد ال réseaux sociaux كامل، كنكذب على الناس. يعني شي حاجة ما عجبتنيش غنقول شنو باش نتميز وباش خايبة. علاش ما عجبتنيش؟ عجبتني راه غنقول عجبتني. كاين خبيزه معتبره ما عندي ما نقول فيها. شوف، انا خويا. التقييم كما قلت انت 10/10. انا عطيت التقييم ديالي في البداية، عطيتها لا لا 10 لا زوينة على 10 صراحة. والله الا زوينة وواعره، عجبتني شي انا. مذاق زوين، ماشي كتحس بهذيك المذاق ديالها اللي وكيختص بهذيك الخلطة السحريه الخلطة ديالها. السحريه. خصك عرفتي واحد تسولو. الصوص فيها راه واعر تبارك الله وزويون والله. خصك غنسولو دابا. تسولو على ديك الخلطة السحريه. ودابا ان شاء الله غنمشيو غنبارطاجيو معكم الصديق في كاين والاشمنه ديال الخبيزات وشنو هو كيدير ان شاء الله. الشاف ديالنا تبارك الله عليك. خويا مرحبا بك خويا في اي زوين وقت ومعتبر. شي خويا مرحبا بك. الله يحفظك ربي يكبرك. قول لي شنو كتصايب من غير الخبزة، شنو كدير؟ خويا دابا حاليا حنا لا بدينا في المحل، ان شاء الله كاين المستقبل غنديروا المقيلات، غنديروا salade fruits de mer، غنديروا la soupe حتى هي. mais دابا حاليا اللي disponible هي الخبيزه، كاينه خبيزه royale وكاينه خبيزه royale haut de gamme. مزيان. اللي كبار اختها الكبيرة كنديرها ب 35، وهذه اللي صاوبنا لك دابا كنديرها ب 25 درهم. زوينة تبارك الله. وكنديروا خبيزات العاديين ديال الناس اللي ما باغيينش الحوايج، كنديروا la dinde والكفته والكبده والصوصيص، كنديروا خبيزه ب 15 درهم. 15 درهم. 15 درهم خبيزه عامرة فيها dinde كفته كبده صوصيص. كدير livraison؟ livraison هو كاين، وكاين livreur باقي حنا ما درناش livraison اللي تابع لينا حنايا، mais كاينين دراري الوافريات تبارك الله كتعطيهم la commande كيوصلوها. المهم livraison كاين. كاين المصداقية، كاين livraison. بحال الناس اللي بغاو يجيو عندك المحل في كاين؟ خويا المحل كاين بحال الحساني تاع كازابلانكا، الحي الحساني في درب النجمة، عندك حدا التكوين المهني. راه اي واحد غيدخل ل Google Maps ولا اي application ديال GPS الموقع راه vérifié، غيكتب بوزروكمان غتطلع ليه localisation. الصراحة دخل عندي الإخوان ال page ديالي عندك شي زوين. التيك توك راه كاين فيديوهات ديال localisation ما يجيبهم حتى لعندي. مرحبا اللهم بك. يسر. هذاك الشيء عنده زوين وكما تشوفوا السلعة راه نقية تبارك الله. غتجيو عنده راه غتجربوا غتشوفوا كل شيء ان شاء الله. تحياتي لك لا عاون. خويا مرحبا بك. صراحة دابا راه كلينا ديك خبيزه معتبره. خويا سفيان عرفتي دابا شنو خاص؟ خاصها شي عصير شي ولا عصير يكون معتبر. قلبوا على شي عصير. نقلبوا على شي واحد عنده شي عصير ناضي ان شاء الله. الله خير اخويا. لا على بركة الله. طالعين من القيصريه ديال الحي حساني. كنقلبوا لكم على شي اسطورة يكون ناضي اموراتو تكون مضبوطة. شي عصير يكون معتبر ان شاء الله. معتبر. دابا راه خارجين من القيصريه ديال الحي حساني. الصراحة الاجواء راه كاينه زوينة هنا. قالوا لنا كاين شي واحد هنا نقلبوا عليه دابا ان شاء الله. والبرية تحرك. الله يعطينا شي سوا على قد النفع ان شاء الله. حنا دخلنا عند واحد مول العصير عنده داكشي زوين تبارك الله. العصير هذا. خويا والحاج السلام عليكم. صايب لنا شي جوج عويصيرات. كاكيدا خويا نتشاور. مرحبا. بصارة بصارة ديال بغيتها. تبارك الله تبارك الله عليك الحاج. بقى هادي ما طابتش ياك؟ الله بدا هذيك الطيب. اللي جيتو الحي حسن يجيو عند الحاج. قول لهم الحاج في كاين؟ كاين في شارع افغانستان. جيو عنده راه عنده البصاره هي كطيب. كديرها في الصباح وفي العشية ولا الصباح؟ جوج الليل. جوج ديال الليل. اللهم بارك. تحياتي لك. الله يعاون. الشيء اخويا سفيان كطحن قدامك، اللهم بارك. الليمون راه هو طحن، العصير راه هو. احسن حاجة تشربوا العصير بالليمون. هو سير panaché، شو تبارك الله على الوين جا فيه. اللهم بارك. هذه في الصباح، هذه كتكون في الصباح. لا سهلة السلعة. ها انتم، ها شو تبارك الله كيفاش كتكون عنده الفيترينا، ما السلعة جات. كتكون عامرة تبارك الله. كتكون ديال تا اللوز، تمر، الكركاع. زويون تبارك الله داكشي عنده والله. تبارك الله عليك اخويا، الله يسهل عليك، تحياتي لك. هذا راه عصير panaché ياك. هذا اللون عطا فيه واعر. هذا راه قيل ال dragon وبلي دار فيه الكاكي، دار فيه ال banane، banane. برقوق، تفاح. المهم panaché فيه فيه les fruits كلشي. كامل. بسم الله. فيه بحال الباربه. هذاك dragon dragon. بحال الباربه. ليلى بنينه. العصير ولا كتباغي الوقت. مع ديك الخبيز ديال البوزروب كيبرد ابو العم. ها هذا كيبرد. هو كيبرد وسكتي. واخا الحال بارد، ملي كتشرب وكتنتعش كتحس بانتعاش داخل هنا. اخويا انا سكت، عجبني الصراحة. وبانت لي واحد الحاجة دارها المتابعين ديالك ما غيعرفوهاش اخويا نبيل. شناهي؟ هي هادي. شناهي؟ هادي نبيل، المتابعين ديالك قول لي ملي كتبوا لك هادي شناهي؟ دابا هادي كتمشيش انا وواحد الصديق دار على فيديو، واحد صاحبي تا هو كيدير فيديوهات وكنا خديناها. دابا هادي باش كتاكلها راه كتجيك باسله، باش كتكون خضراء راه كتجيك باسله، ولكن السمية ديالها ما عرفتهاش، ولكن اللي عرفها يخليها لنا في التعاليق. هو يصير معتبر ما بقى فيه والو. ناضي يا ولد عمي. والسيد راه ما جيناش عنده في الوقت ديالو، سبحان الله حنا دايزين وهو كيدير جميع العواصم. هذاك الشيء زوين تبارك الله. داك الشيء زوين تبارك الله. قول يا خويا شحال الثمن ديال هادو؟ هاد عويصرات اللي شربنا 14 درهم، الثمن ديالهم مناسب زوين تبارك الله. شوف الكاس قداش. في محلابه غتشربوا ب 16 درهم. شربوا كثار 25 17 16 درهم. 14 درهم الصراحة ثمن مناسب يستاهل. تبارك الله عليك، هذاك الشيء زوين. كاين واحد الجريدة فيها واحد الجو زوين، والناس اللي صابوا الجريدة ديال الحي الحساني احسن حاجة داروا. خويا اش بالك في هاد الجريدة؟ خويا نبيل جريدة زوينة صراحة، ممتازة زوينة زوينة وعامره، الناس مريحين ومولادهم ولا احسن من الاول. راه شحال من بقيت جيت الحي الحساني هنايا القيصريه، انا مده هنايا راه كانوا القياطان وكانت قديم خربقه، كان داكشي عشوائي، كان داكشي عشوائي وكرا ممتازة زوينة. اجواء زوينة. والجرده هنا عرفتي كانت واحد البلاصة فيها قهوة هنا. البلاصة عطاها واحد الاهمية ولات زوينة، يعني شي حاجة اللي عطيناها اهمية غتحسن، غتولي مزيان، امور مضبوطة. اهم حاجة هي اللي عجبتني اليوم هي الناس اللي مشينا عندهم، معاملة والله الا معاملة. هذاك الدريري تا هو الصراحة لا يسهل عليه، وهذا الشعب مكافئ وداك الشيء عنده زويون يستحق تبارطاجا. اللي عجبتني انا عندو هي نقاوه راه نقي داك الشيء زوين تبارك الله. كما قلتي واحد الكلمة ديال بوزروك نقي، الصراحة راه بوزروك نقي عنده والله الا نقي بالله. شوف ما كاينش علاش دوي، هذاك الشيء زوين تبارك الله. بخو مازال ان شاء الله راه جاي الخير ان شاء الله، جايين الفيديوهات ان شاء الله. شوف امور مضبوطة. اللي وصلتوا لنا شكرا لكم على ال support، شكرا لكم على الدعم ديالكم. فيديو جديد ان شاء الله، وخلوا لنا like، commentaire، subscribe، ومع السلامة.